سيدي باش نرجعوا لنفس الموضوع. باهي، فين وصلنا احنا توا؟ هذا الفيديو رقم 2 يعني تكمل الفيديو رقم 1. باهي. لا اله الا الله. احنا وصلنا لهنا اللي هو ديما نرجعوا لنفس الموضوع. عندنا محطة نتاع تحليل مياه البحر لهنا في النقطة هذه من البحر بجنب سد سيد البراق. باهي. وعندنا ثاني حاجة اللي هي محطة تاع إنتاج الطاقة موجودة لهنا. باهي. أهم حاجة احنا باش نبدو فيها هي المحطة نتاع إنتاج الطاقة. علاش؟ باش احنا نوفروا أول حاجة الإنرجي اللي حاجنا بها مصدر التغذية نتاع المحطة هذه. باهي. لا اله الا الله. فما شكون يقول لي مثلا احنا كيفاش ما عندناش الامكانيات هذه. باهي. فما في بالي دي كونفونسيون مع شركات المانيه، هم الالمان هذوما يجوا لتونس لهنا، هم اللي يعملوا الشيء هذا، يعملوا لي بانو سولير هذوما ويخدموا فيهم بالشراكه مع تونس وكل شيء. فما اتفاقيه يعني. فهمتني؟ فما برشا حاجات نجم نحن بقدره الله نوصلوها سواء بامكانيات نتاعنا ولا بالشراكه مع دول اجنبيه يعني تخدم هي في الدومين هذا. باهي. احنا كيش نعملوا لهنا المحطة لهنا نتاع تحلية مياه البحر، وعندنا لهنا المحطة نتاع الطاقة، وعندنا هنا البراج مربوط بالبراجات اخرين. الثالث حاجة شنو هي؟ تساع أول حاجة نحب نحكي عليها شنو هي؟ احنا ريت سد سيد البراق نجمو كلنا نغطوه باللي بانو سولير، ما يعملوا فيه في الصين تو. يجي للسد ويغطيه باللي بانو سولير. أول حاجة شنو يضمن؟ يضمن عدم تبخر المياه الموجودة غاديك. وديجا احنا بدينا فيه في تونس، عملنا إيسي في تونس ونجحت. انه نغطوا انه نعملوا لي بانو فوتوفولتايك سولير هذوما نعملوا فيهم نعملوهم عائمات تسمى فوق الماء. باهي. نفترض انا ما خدمتش المحطه هذه وعندي هذه، اش نعمل انا؟ انا بعد ما نعمل هذا الزوز ساعه نجي لهنا نعمل ونحن حاجه اللي هي سونترال هذا شنو هو اللي يربط بكل شيء. انا بطبيعتي شنو عندي ريزو نتاع سونيت، شبكه نتاع سونيت، عندي شبكه نتاع مياه الري الفلاحي، عندي شبكه نتاع الربط نتاع الكاناليزاسيون ما بين السدود الكل. انا كي نعمل السونترال نتاعي لهنا بعد شوي انا نعرف كيفاش نفرق الماء. فهمتني؟ انا عندي الماء ونعرف كيفاش نفرقه. انا كي نحب نفرقه ديريكت للسونيت ونبعثه، والسونيت هو بطبيعته لهنا مربوط كلها مع بعضها شبكه كامله. نحب انا عندي ماء السونيت نبعث للفلاحه برك، نقص على السونيت نبعث للفلاح. نحب نبعث مثلا عندي سد من السدود ناقص ماء نجم نزيده. يعني الامكانيات موجوده. فهمتني؟ عندنا برشا حلول باش نخدموا البروجي هذا، والبروجي هذا هو باش يحيي الشمال الغربي الكل. تو كلهم يحكوا توك حاليا يحكوا ديما عليه الامن المائي للشرب هكاهو. حتى واحد مش بدل الفلاح اللي هو الامن المائي والامن الغذائي خطين متوازيين يعني زوز مع بعضهم. كيفاش احنا نوفروا الشرب هي والماكله بعد شنو نعملوا؟ هودي اوتوماتيكمون يلزمك تخمم انت في الماء طلب حر باش تعمل به الغذاء نتاعك للشعب نتاعك. تخلي الشعب نتاعك للشر قداش تتورد من برا. خويا ان شاء الله ان شاء الله مفهومه الحكايه. فهمتني؟ وهي ادروليك بالادروليك يعني بعد شويه تولي ساهله. تسهل الحكايه الماء يعني اوتوماتيكمون يعني يولي يساعدك من غير انت باش تعمل له بريسيون ولا تعمل له دي بومب باش تعديه من بلاصه لبلاصه. بالادروليك يعني نورمالمون النظام تاع الادروليك يخليك الماء يدور على الشمال الغربي كل لهني. انا نربح البلايص هذه كلها اقليم كامل ربحته. يا خويا ان شاء الله الفكره وصلت. والسلام عليكم.